بدنا نمشي بهذا الأمر، هذا يؤدي إلى أنه لازم يكون سمير جعجع هو رئيس جمهورية لبنان؟ أكيد بده يكون سمير، المفروض سمير جعجع يكون هو رئيس الجمهورية، وكلنا بنعرف إنه سمير جعجع من أفضل الناس يلي بيقدروا يديروا وينظموا ويعملوا تركيبة مزبوطة. بعتقد بيعمل نفس الشيء بالبلد إذا وصل، وهو له الأحقية شعبيا إنه يوصل. أما أنا رئيس جمهورية، يعني خليني بلش أنا، الدكتور سمير جعجع عنده طموح إنه يعمل رئيس جمهورية. سمير جعجع، سمير جعجع طبعا عنده رشحه ميشيل معوض، مش هلا ترشحنا نحن، عم يعني بدأنا نحن باستطلاع، بقوة استطلاعية لنشوف لوين بدنا نروح. طبعا مع احترامنا للسيد ميشيل معوض، جبران باسيل مع حفظ الألقاب مرشح ويسعى أن يكون هو المرشح، علما طرح 3-4 سنين ولكن هو المرشح.